حكينا على ال projet تاعك مع الدي جي سنيك والدي جي مولاي، هذا ال projet اللي قالوا لنا avancيتو فيه، عاودتوا وليتوا درتوا. parce que انا اللي حبست، مادام راه كلش حابس، هذيك الاغنية يتصنتوها نهار، يومين، زوج، ثلاثه، من بعد ما كاش، ما عندك ما دير بها. قلت لمولاي، قلت له اصبر بلا ما ربي يرفع علينا هذا الوباء ويفتح علينا كلش وندخلوا في الجديد تاعنا. راه عندي جديد مع la Colombe. نعم، la Colombe. عندي جديد مع هواري سلماني. وعندك جديد مع دي جي مولاي. وعندي جديد، عندي خير ربي مع مولاي. هيا عطينا نسمعوا قبل نهاية الحصه، parce que الوقت راه جات كليناه ماكل هذا الوقت هذايا زري جوزناه ماشي بشغل. نسمعوهم غير شوية مع نسمعوهم غير شوية هكايا قبل رمضان، قبل رمضان ندوقوا. اعطي له العصير بيلو.